السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موسى السوداني أو زنجي موسى زي ما بسموه الأتراك، حكايته شنو وعامل له نصب السوداني في الدولة العثمانية، كان مشهور. حكايته شنو هذا الزنجي موسى؟ إن شاء الله نكلمكم عنه ونتعرف عليه وعلى تراثنا المنتشر في دول العالم. موسى السوداني الزنجي اتولد سنة 1880 في جزيرة كريت، وتوفى والده فالتحق بالجيش العثماني في اسطنبول، وبعدها انتقل إلى العمل في مصر، وكان جده لوالده موجود في مصر. سنة 1911 غزت إيطاليا ليبيا، فانضم موسى الزنجي للجيش العثماني هناك، ودي كانت أول مرة يلتقي فيها بأشرف بيه أو البيكوباشي أشرف بيه. حارب معاه الطليان في إيطاليا، وبعد انسحاب الجيش العثماني نسبة لحرب البلغان وتمردهم على الدولة العثمانية سنة 1912 التحق موسى الزنجي برضو بالجيش العثماني في البلغان. هناك في البلغان اختلف مع غواده في طبيعة الحرب بتاعة البلغان، فكان الغواد الأتراك بيشوفوا إنه الغرب بيستهدف تركيا، وموسى الزنجي كان راجل قومي بيشوف إنه الطليان والإنجليز بيحاولوا ينتزعوا فلسطين من العرب، وبحاولوا إسقاط الدولة العثمانية كيدا في المسلمين وليست كيدا في الأتراك. بعضها رجع لإسطنبول واشتغل عتال في المينا بتاعت إسطنبول. مع اشتعال الحرب العالمية سنة 1914 رجع المجاهد موسى الزنجي للعمل، والتحق بالجيش الرابع لقدام المقاتلين العثمانيين في حملة سيناء وفلسطين، وبرضو التحق بهم في حملة اليمن مع رفيق السلاح أشرف بيه. حاربت الدولة العثمانية في سيناء وفي فلسطين ضد القبائل العربية وتحالفها مع الإنجليز، وأخيرا تم توقيع هدنة موردوس اللي بموجبها تم الانتداب البريطاني على العراق وعلى فلسطين، والانتداب الفرنسي على بلاد الشام. حسب وقعوا موسى الزنجي إنه الغرب والإنجليز خصوصا بيحاولوا إنهم يدكوا الدولة العثمانية ويقضوا عليها عشان يقدروا ينتزعوا فلسطين من يد المسلمين وياخدوا القدس. المؤرخ جمال جوتي واحد من المؤرخين الأتراك اتكلم عنه، وفي برضو أفلام وفي كتب اتكتبت عن موسى الزنجي في تركيا، ودي حدائق مسمية برضو زي ما شفنا باسم موسى الزنجي. أثناء احتلال اسطنبول لاقاه الضابط الإنجليزي تي شارلز هارلينغتون، فطلب منه إنه يديه كمية من الذهب مقابل إنه يقاتل مع الإنجليز، ولكنه رفض وقال إنه ما بيعرف غير الراية الحمراء ذات القمر والهلال ذات الهلال والنجمة. بعدها اتوفى موسى الزنجي سنة 1919 في مدينة أسكودار، وضريحه موجود هناك. ولما نتوفى ذهب له أشرف بيه صديق الكفاح بتاعه، فوجد عنده مصحف وخريطة للدولة العثمانية زايد صورة أشرف بيه اللي هو رفيق الكفاح لموسى